عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد من دورة شوبيفاي المجانية. اليوم الفيديو عبارة عن تكملة الإعدادات الدفع في متجر شوبيفاي الخاص بنا. لكن قبل ما نبدأ في شرح اليوم، ما تنسوش كالعادة تعملوا اشتراك بالقناة، تعملوا like للفيديو وتشير. في القناة مجموعة من الفيديوهات التعليمية في مجال التسويق الإلكتروني عبر الفيسبوك، في مجال ال dropshipping من أمازون للإيباي، وأيضا في مجال التسويق عبر الإيميل، ولا ننسى دورة شوبيفاي المجانية. نبدأ في موضوعنا اليوم. اليوم إن شاء الله باش نشوفوا تكملة الإعدادات الدفع. باش ندخلوا setting، يعني إعدادات. احنا في اللقاء السابق شفنا payment provider، اليوم إن شاء الله باش نشوفوا check out. donc باش نكليكي على check out، نضغط على check out. هنا كيف ما تراو عندي customer account، c'est-à-dire les clients اللي باش يجيو يشرو من عندك le produit. نجم تطلب منهم انهم يعملوا، par exemple ينجموا يعملوا inscription في ال site نتاعك. نجم تخليها obligatoire ou bien تخليها comme un choix. bien sûr الافضل انك ما تفرضش على les clients نتاعك انهم يعملوا inscription، تخليها comme un choix. اذا هما حبوا donc يعملوا inscription، si يعجبهم le produit وال produit de qualité وال boutique نتاعك c'est une excellente boutique، وقتها هما وحدهم وحدهم يعملوا l'inscription. كيف ما تراو account are optional، donc نخلي ال choix الثاني. donc من بعد لهنا عندي customer contact. donc customer contact، customer can check out using either their phone number or email. لهنا ال customer contact معناها les clients اللي باش يشري من عندك ال produit كيفاش باش يعمل suivi لل order نتاعو. ينجم يعملها choix الاولاني انه يحط رقم التليفون نتاعو ou bien يحط l'email، ال choix الثاني انه يحط l'email، ou bien ال choix الاخراني بالكل اللي هو additional contact method، يعني تخليه له هو choix انه يحط رقم التليفون نتاعو ou bien يحط الايميل نتاعو to receive shipping update after they complete the order، يعني يعمل suivi لل order نتاعو، يشوف شنو صار فيها exactement. من بعد لهنا form option. bien sûr انت كيفاش تجي تبعث les produits نتاعك les clients، donc لازم يكون عندك اسمه، لازم يكون عندك l'adresse نتاعو، هذوما les coordonnées. donc لهنا full name، donc لازمك تطلب من ال client نتاعك انه يحط first and last name، مش ال name كهو، donc first and last name. ال choix الثاني company name، donc الشركة ولا l'entreprise اللي يخدم فيها احنا متهمناش، donc نخليوها comme un choix. donc نسيليكسيوني الثانية، هو يختار، ينجم يحطها ينجم يحطهاش. لهنا address line 2، donc لهنا l'adresse نتاعو، l'adresse l'appartement، donc خليوها puisque هذه l'adresse الثانية، يعني فما adresse numéro 1 اللي هي obligatoire، donc خليوها c'est un choix. donc نسيليكسيوني الثانية، ما تبدلوش bien sûr، كيف ما نعمل لهنا انتوما تعملوا باش ما تقعوش في problème من بعد. لهنا shipping address phone number، donc بالطبيعه خلي les clients هو اللي يحط رقم التليفون نتاعو ou non، ما نحطهاش obligation، خاطر فما ناس يتقلقوا ما يحبوش يحطوا ارقام التليفونات نتاعهم على الدعايه par exemple، donc يكلموهم les boutiques et cetera، donc هما يتقلقوا، خليوها comme un choix. من بعد لهنا عندي order processing، change how your store respond to check out and order at hand. donc لهنا les nouveautés نتاعك تنجم par exemple تبعثهم par mail لل client نتاعك. ask for permission to send promotional email to customer from your store، donc لهنا خليها by default، يعني خليها choix انه les clients يوافق على انه يوصلوا des emails فيهم les nouveautés concernant ال boutique نتاعك ou bien non. donc سيليكسيوني الثاني. donc كيف ما حكيت لكم، من غير ما تبداو تبدلوا وتزيدوا من عندكم، اللي نعملوا اعملوه، واضح. bien sûr ننصحكم انكم تقراو les phrases هذوما، ما تفهموش anglais donc اعملوا traduction، فما Google Traduction باللغه اللي تحب عليها. donc من بعد عندي after an order has been paid، لهنا عندي automatically fulfill the order line item ou bien do not automatically fulfill any of the order line item، donc خليها كيف ما هي. من بعد لهنا عندي additional script، donc لهنا باش نحط ال pixel Facebook، code JavaScript اللي باش يعطيها لي الفيسبوك. Donc باش نتبع بيها شنو ال rôle نتاعها، باش اي شخص يدخل لل site نتاعي prochainement directement يسجلوا البيانات نتاعو، يعني يتسجل comme base de données ونجم من بعد نستهدفه في المستقبل. نتعداو لل partie اللي très importante اللي هي ال refund policy. باهي، نبداو اول حاجه ب refund policy. Donc عندي لهنا generate refund policy، donc نكليكي عليها. Bien sûr اي site فيه refund policy، فيه privacy policy وفيها term of service. Donc احنا باش نعدلو، بدينا نعدلو في ال site نتاعنا باش يولي un site professionnel. Donc باش نبداو باول حاجه بال refund policy. Donc كيف نكليكي على generate sample باش يعطيني ال texte هذايا. ال texte هذايا شنو باش نعملو exactement؟ باش نجي لهنا نعملو copier. Donc نعملو copier، من بعد نجي لهنا نكليكي online store. بعد ما نكليكي على online store عندي لهنا page. باش نعمل اول حاجه la création d'une page، نكليكي add page، نحط ال texte متاعي لهنا copier coller. Donc هذا هو ال texte كيف ما تراو، هذا هو ال texte. Donc باش نطلع الفوق بالكل، باش نعمل copier لل refund policy ونجي لهنا نحطو comme title، وهذايا par exemple نحطها gras، هذه aussi gras، نجم نعملها souligné، نجم ال texte هذايا نبدل فيه، نزين فيه كيف ما نحب. Bien sûr نقراه، نعمل Google traduction copier coller ونقرا. نجم يكون فيه l'adresse نتاعي، donc ندخل ونقراه بشويه بشويه، واذا فما l'adresse نتاعي، l'adresse نتاع الدار، donc نحيها. نهبطو بشويه بشويه نقراو ال texte كامل. Donc bien sûr مانيش نقراه، juste باش نحي l'adresse. كيف ما تراو هذه هي l'adresse نتاعي، باش نجي لهنا نحيها. Donc نخلي juste l'adresse email يكونتاكتيوني عليها، ونزيد نشوف aussi لهنا عندي l'adresse، donc نجي لهنا ونحيها، voilà. ونجم نكتب l'adresse email يكونتاكتيوني على l'adresse email مش l'adresse نتاع الدار. هذا هو افضل في ال dropshipping @gmail.com. C'est bon، هكا ال texte نتاعي مريقل، نحيت منه les adresses، قريتو وفهمتو. Donc باش نكليكي على save، وهكا تكون ال page متاعي créée. كيف ما تراو refund policy was created successfully. L'étape متوفاش لهنا، باش نمشي navigation. في ال navigation شنو عندي exactement؟ قبل ال navigation ندخل home ونشوفو store نتاعنا، online store، view your store. Donc باش تشوفوا البوتيك نتاعنا. Bien sûr ال boutique نتاعنا مازال ما فيه حتى information، فيه juste انه خلص صبرينا، فيه accueil، فيه كاتالوج. كيف ما تراو هذه ال home page، ولهنا عندي كان recherche. Donc privacy policy باش نحطها بجنب ال recherche. Donc كيفاش نعملها l'étape هذيا؟ باش نجي لهنا، باش نمشي navigation، بعد bien sûr ما نعمل création de page، نكليكي navigation، باش نمشي menu pied de la page، فما فيها recherche، باش نكليكي عليها. بعد ما نكليكي عليها كيف ما تراو عندنا recherche، باش نكليكي لهنا add menu item، نجي لهنا نكتب privacy policy. Donc privacy policy، بعد باش نكليكي على link، باش نكليكي page، ومن بعد باش نكليكي refund policy. Donc لهنا refund policy مش refund policy، وباش نكليكي add. كيف ما ترى ولات عندي recherche، ولات عندي refund policy. Donc من بعد باش نرجع لل site نتاعي نعمل actualiser. Donc actualiser لل site، نرجع. Donc ما عملناش save، donc لازمنا نعملو save قبل. Bien sûr بعد كل modification نعملوها ما تنساوش تعملو save باش تصير ال modification. كيف ما تراو هذه هي ال refund policy، هذه l'étape الاولانيه. من بعد باش نرجع لل setting، bien sûr الخدمه نتاعنا ما فاتش لهنا، باش نرجع كالعاده checkout. مازال عندي ال privacy policy ومازال عندي term of service، نخدمهم بنفس الطريقه. يعني نكليكي generate sample privacy. نعمل copier les textes هذايا، من بعد نعمل la création d'une page، ومن بعد نعمل نمشي navigation ونعمل la création de page. Donc هذوما هما les étapes. Donc نرجع setting، checkout. Donc نعاود لكم في l'étape باش نتوما تفهموا انه لازم les trois تعملوا. Donc نكليكي generate privacy policy. Donc ال texte هذايا نعمل له copier. Bien sûr كل étape نعملها نكليكي save. من بعد وين باش نمشي نكليكي online store. بعد ما نكليكي على online store باش نكليكي على page. بعد ما نكليكي على page باش نكليكي add page، وكالعادة لهنا نحط ال texte نتاعي. هذا هو ال texte كيف ما تراو. Donc bien sûr نحي خمسة صابرينا من هنا، نحي اسمي ما نخليهوش، وناخو privacy policy، copier ال titre، نحطو comme titre، c'est bon. بعد ال titre هذا نجم نعمل modification، نجم نرجعو par exemple هذا gras، نجم نعمل des couleurs كيف ما حكينا قبل. Bien sûr نقرا هذا ينجم يكون فيه l'adresse نتاعي، نفس les étapes. في الاخر بالكل normalement فما تونس، فما ال code postal نتاعي و l'adresse نتاعي، donc نحيها. من بعد نكليكي على save، وهكا نكون عملت la création de deuxième page. عملت création de deuxième page. من بعد باش نكليكي على navigation بنفس الطريقة، باش نكليكي على menu pied de la page، باش نجي لهنا ونكليكي ونكتب privacy policy، ونجي لهنا نكليكي عليه على ال link. من بعد page، باش ناخو ال page نتاع refund policy. Donc ما تسجلت، donc فما حاجة. Donc نرجع لهنا page، نكون ما عملناش save. Donc privacy policy donc موجودة. Donc باش نرجع navigation، مش نكليكي menu pied de la page، نجي لهنا نكليكي add menu item، name اللي هو privacy policy، نجي لهنا ونختار page، donc add، كليكي link، نتأكد ان ال page بتاعي موجودة. Donc كيف ما تراو حكاية connexion privacy policy. Donc من بعد باش نكليكي على add، من بعد نكليكي على save، بعد نجي لهنا ونكليكي على store متاعي. كيف نهبط الوطا بالكل، كيف ما تراو فما ال privacy policy. هذه هي ال privacy policy كيف ما تراو. Donc refund policy، privacy policy. نرجع ل l'étape الاخرانيه كالعاده، setting، checkout، نهبط الوطا بالكل وعندي generate sample اللي هو term of service. Donc هذه باش تكملوها نتوما comme exercice. نتمنى فيديو اليوم يكون فيه فايده للناس الكل، وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرى باذن الله.